صباح الخير، فيقوني مع 6 ديال الصباح. واحد الجو عندهم هنايا ما يمكنش. تخيل معايا تفيق مع 6 ديال الصباح وتفيق على هذا المنظر، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الطبيعة تبارك الله ما شاء الله، يا سلام. واخيرا الحلم اصبح حقيقة. كان الحلم ديالي نجي ندوز معاهم شي ايامات هنا، فالحمد لله حققنا هذا الحلم هذا. ها فين غنمشي نغسل وجهي في وسط الادغال، غيكون الماء بارد، وكنحمد الله حيت ربي وفقني نعيش هذا الشيء هذا. أوه. دابا عرفتوا شنو غنديروا؟ غنمشيو نطلقوا الدجيجات، نطلقوهم يعيشوا الحياة. على احساس، اجمل احساس انك تنعس في وسط الغابة، الدجيجات ديالك تخرجهم يعيشوا الحياة. ها فين نعسنا الخوت. صباح الخير، حنا راه عندنا 6 ديال الصباح دابا. منى خرجت لهم الدجاج بلا ما قلتها لهم. اقسم بالله ترى وليت ولد العائلة انايا. كاين شي واحد يهضر معايا ولا يوقفني ولا يقول لي دير شي حاجة، تريح عشي. Good morning، how are you. فهنا فين نعسنا الاخوان، ها هما الكليبات. جبت لكم ال plan ديال 1 xBet. الا بغيتو تربحوا 130 دولار ما عليكم تخدموا code promo ديالي اللي هو بالرجوله 48. اليوم code promo غتلقاوه في اول commentaire. ضروري خاص تكون عندك اكثر من 18 سنة، وضروري تكون عندك الخبرة الكافيه في هذا ال domaine. ولا بغيتي تشجع الفرق اللي كتبغي ما عليك تخدم code promo ديالي، غادي نخليه لك في اول تعليق. فالخوت دابا غادي نمشيو نقلبوا على شي توك توك ولا شي موتور للكريه، غادي يمشي معايا هو باش يعاونني. بدلت عليا حوايجي فاحنا غاديين. You توك توك arrange توك توك where here. Check-in, bike check-in. Okay. قال لي غادي نهزو التوك توك ديالو وغنمشيو نقلبوا على شي توك توك اللي كيراع. بما انني ما لقيتش طوموبيل باش نتحرك، فخصني ضروري شي وسيلة نقل نتحرك بها. التوك توك ديالو كيخلي عند واحد الناس هنايا، هذا هو التوك توك ديالو. Scooter Dylan. Scooter. سكوتر توك توك. Scooter. No problem. Bike, bike. Yeah. No problem. Yes. غادي يقلع الحديدة دابا، اللهم بارك، وغنتحركوا. Tuk-tuk have petrol problem. Petrol problem. Fire bandar Problem. Petrol problem. You going 1 minute, 2 minute stop. Going, going, going. Tell oil petrol arrange. Okay. Salary arrange. Petrol arrange. Going. Petrol arrange. You salary arrange. Petrol collection. You going. Going, going, going. Problem. Petrol. මම petrol තියෙනවද? මේ දැන් මෙයා දවස් කීයක් පදිනවද දැන් නෑ? How much days? I don't know. 10 day, 2 day, 3 day. I don't know. موتور حسبوا لي ب 100 درهم، normalement تاخذوه ب 50 درهم، 60 درهم، 40 درهم، ولكن دابا كاين مشكل ديال الازمة المازوت، ف كما دار حسنا. فالخوت غلى عليا الموتور بزاف صراحة، حسبوا عليا ب 100 درهم، تقريبا شي 120 درهم. Normalement الموتور كيكون رخيص، ولكن خونا غلى عليا بزاف صراحة. ما لقينا لا موتور لا توك توك لا حتى شي حاجة. جينا للبلاصه فين كتخدم مراتو، راه كيقاد ليها دابا البلاصة مسكينه باش تجي تخدم. شوفوا مسكينه صاحبي، اقسم بالله الا هذا السيد طيب وحتى مراتو طيبة. زعما ريحت معاهم وجلست معاهم، عمري شفتهم كيتناقروا ولا كيدابزوا ولا مراتو كتغوت عليه ولا هو كيغوت عليها، وعايشين بحال شي صحاب بحال شي خوت. مراتو عايشه مع الام ديالو، ما كتقولوش ما نعيش مع امك ولا جري على امك، ولا بالعكس متعايشين كاملين، البنيته ديالو مع الام ديالو مع مراتو مع هو. Wife working? No, today no working, no, tomorrow working. Working, yeah. Alibaba people are cutting. علي بابا. Cutting. ولد الحرام هذا والله، لا ولد الحرام. All cutting. Fighting me see علي بابا. يجي على راسه ما يزعقش معاك، نعذبه. من بعد ما دوزت مع هاد العائلة سيمانه، جاو عندي البوليس الاخوان. ما عرفتش واش الجيران هما اللي لغاو لهم ولا ما عرفتش انا شكون لغى البوليس، وجاو عندي حتى لوسط الغابة. كنت ناعس وفيقوني من نعاس، جاو عندي حتى للدار الخوت اقسم بالله. وغادي نبارطاجي معكم كل شيء، فالا بغيتو الجزء الثاني خليو لي في الكومونتيرات، بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني، وغادي نلوح لكم الجزء الثاني. اقسم بالله الا كنت ناعس جاو البوليس فيقوني من بلاصتي. المهم الفيديو راه موجود الاخوان، الا بغيتو الجزء الثاني خليو لي في الكومونتيرات، بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني، وغادي نلوح لكم اشنو طرا بالضبط فاش جاو عندي البوليس وعلاش جاو عندي وكاع الاجراءات اللي دازوا. وطبعا ما نساوش تحية كبيرة كبيرة بزاف لرجال الامن، الشرطة ديال المغرب، البوليس ديال المغرب كاملين. تحياتي للدرك الملكي، الدرك الملكي ديال المغرب كامل، احلى تحية من عند بالرجوله الصاد. تحياتي للعسكر، تحياتي للديوانه، تحياتي للاطباء، تحياتي لاي واحد كيقدم شي حاجة من اجل المغرب ومن اجل الوطن ديالنا. فتحياتي للشرطة الوطنية. الوطنيه، تحياتي لرجال الامن، تحياتي للبوليس كاملين من جميع الفئات، تحياتي للدرك الملكي من جميع الفئات، وتحياتي للعسكر، وتحياتي لاي واحد كيحمي الوطن ديالنا، تحياتي ليه. وديما مغرب وعاش الملك.